هذه يا شباب طريقة إلغاء المتابعة في إيمو. عندي كده متابع، ندخل على متابعين، أضغط على ابن اليمن مثلا، أرجع على المتابعين، أرجع على صفحتي الرئيسية، ملفي الشخصي، بيطلع عندي 2 متابعين. 2 متابعين، بضغط على ابن اليمن مثلا، بضغط على نبض مثلا، بتطلع عندها 2 متابعين 41، بدخل على 41، بيطلع لي حمادة، بضغط عليه، بروح على متابعينه، متابعين حمادة، بضغط على نبض مرة ثانية، بضغط على تحت تم المتابعة.